ألو أنا يا رجانا، أنا جانو، البنت معي. اخص عليك يا جانو، اترك مروة، لازم تتركها يا جانو وإلا قسما. سد بوزك واسمعني هلا، أنت السبب بهالشي يا رجا آغا، ما حسنت تنظف شرفك مشان تحمي بنتك اللي جابت لك العار. رميت عيلتك بالنار، خليت عن ابنك من دمك، وهلا الدور على هي البنت الصغيرة. قلت لك اترك البنت ولك. بدي احكي معه. اذا بتتأذى شعره من هي البنت يا جانو. اعطيني اسمعني يا حيوان. بنتي انت شو بدك ببنتي؟ قلي ولا هي البنت الصغيرة شو عملت لك؟ اتركها بقى. شو عم تقولي يا مرا؟ ماما عادي عاقلة ولا تتدخلي بشغل الكبار.